عليكم شباب، رجعت لكم حلقة جديدة وفيديو جديد من سلسلة حرب الأسلحة، محمد يلعب مع الزومبي. عنوان الحلقة شباب. قبل لا نبدأ المقطع لايك، اشتراك، تفعيل زر التنبيهات حتى يصلكم كل ما جديد. يلا شباب ندخل بأم اللعبة. بسم الله، توكلنا عليك يا رب العالمين. شباب خلنا نروح ويا أصدقائنا. هسه نبدي شباب. اوكي شباب، لا شباب متنا الكتلة الأولى، طبعا هي كلش صعبة. حلو يلا ما يخالف، اكو هواية. حلو، اقتلهم اقتلهم قتل. يا الله يا الله، قد يأتون. طبعا أنا أحب هذا الشكل الطويل. أوكي هسه قاعد يقتلون. يلا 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 يلا، بسرعة بسرعة بسرعة. أوكي أوكي نعم، يصير قتلة. أوكي انقتل، اخذوا الثار شباب. طبعا بعد جيمين شباب ننهي المقطع. طبعا اسف على هاي السلسلة سحب، بس مرة ثانية ما ننزل هاي اللعبة، ننزل غير لعبة شباب. كلكم كلكم. هنسوي لنا كمين او هجوم. سوى هجوم محمد. اوكي وخر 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 وخر، هذاك واحد فوق. هاي من تريدون تعيدون الجيم. شوفوا صفر احنا، حتى هذا مات. الله اكبر. عليكم انا مع الشباب. اوكي سنكمل. طبعا ساحب على سلسلات صغيرة فراخ. ميز. اوكي شباب، كتلات هواية اخذنا، واحد ما كاتل، نقتل واحد ونطلع منه. عيد اللعبة، عيد عيد. جزء هاي اخير جيم شباب، نقتل ما نقتل ننهي المقطع. طب بنصهم منو يجيهم؟ والله تحدى لاعور بهاي اللعبة، يقتل يعني يصير زومبي ويقتل هؤلاء. ما اقدر. لهنا وصلنا نهاية المقطع. اذا عجبكم المحتوى لايك، اشتراك، تفعيل زر التنبيهات حتى يصلكم كل ما جديد. باي باي.